السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. بنات، هذا واحد الدرس اللي كيجي زوين، يعني ما شاركتوش معكم حتى الاخير. نتمنى الى عجبكم تخلوها لي في les commentaires، وان شاء الله غندير لكم درس كامل عليه، لانه صراحة كيجي زوين زوين بزاف وسهل بزاف، ماشي مفيش خدمة بزاف. وكما كتشوفوا يعني كيجي كبير وزوين، كيجي في جليبات القفاطن اولا القفطان، وكيجي واحد المنظر فيه زوين رائع جدا. المهم نتمنى الى عجبكم خليوا لي commentaire ولايكات ديالكم، وان شاء الله في القريب غنحط لكم فيديو كامل ان شاء الله. مع السلامه.